يلا يا جماعة، يلا خليني اهرب، خليني اهرب بسرعة، خليني اهرب. الحمد لله، الحمد لله يا جماعة. طبعا انا عم يلاحقني اخطر قاتل مأجور بالعالم يا جماعة، ما بعرف ليش عم يلاحقني، ما بعرف كيف انفدت منه، يمكن اصلا شافني فت على هذا البيت، ما بعرف. طبعا يا جماعة هذا القاتل ما حدا يعني ما حدا بيلاحقه الا وبيقتله، مستحيل بيقتل كل هذا يا جماعة. ما بعرف مين دافشوا علي. على كل حال خليني امسك السيف يا جماعة، خليني امسك السيف على الاقل بدافع عن حالي. صحيح ما رح اقدر لانه هذا القاتل كثير قوي، قوي كثير يا جماعة. ما بعرف شو بسوي، خلينا نشوف يا جماعة. الحمد لله ما شافني، الحمد لله. بس هذا يا شباب ما بيحط براسه حدا الا وبيقتله، ما بعرف مين، يعني هذا قاتل مأجور، يعني العالم بيدفعوا له لحتى يجي يقتل، ما بعرف مين دافع له ليقتلني انا، انا ما عامل لحدا شيء. على كل حال خليني نروح عند جاري، خليني نروح عند جاري يا جماعة. الحمد لله ما حدا شايفني، خليني نروح بسرعة بسرعة بسرعة. خليني نروح عند جاري بلكي بيلاقي لي حل يا جماعة. ليكو هون جاري، خلينا ننزل لعنده، خلينا ننزل. بسم الله. جار جار جار، شو بدك شو بدك يا جار؟ بترجاك يا جار، انا اخطر قاتل مأجور عم يلاحقني، بترجاك تلاقي لي حل. طيب خلاص رح لاقي لك حل، بس كيف ليش عم يلاحقك؟ ما بعرف يا جار، انت عندك معارف كثير، اذا انت بتلاقي لي حل والله بتكون يعني منيح. هلا يمكن شافني لهون ورح يجي يقتلنا، ما بعرف. لك روح اطلع لا تبليني، شو يقتلنا ما يقتلنا، اطلع بسرعة حبيبي اطلع. طيب يلا يلا ماشي يا عمو، ارجوك يا عمو ساعدني. خلاص رح ادبر لك حل، بس اطلع ما يشوفك هون، والله اذا شافك بيقتلني وبيقتلك، هذا اخطر شيء. يلا يا عمو طالع طالع من عندك، خليني اطلع. ما يلا خلينا نرجع بيتنا، خلينا باسرع وقت. جماعة احتياطا، يعني احتياطا اذا هذا اجى لهون خلينا نجيب الاداة يا جماعة. رح احفر له هون يا جماعة، شوفوا رح اعمل له فخ هون بلكي بيوقع فيه يا جماعة. بيوقع هون، وانا بس يوقع هون بمسك السيف وبضربه. انا رح ضل قاعد هون، اذا عرف بيتي واجا بيوقع وبضربه يا جماعة. يلا باذن الله. اوف يا جماعة وينه هاد؟ انا هو اخطر قاتل بالعالم والكل بيخاف مني، بس والله ما بعرف ضيعت واحد انا كنت عم لاحقه. خليني اجي لعند الكلفني، طبعا هاد هو الكلفني. خليني اجي هون بيته، خلينا نسأل وين موقعه على الاقل لحتى اقدر اقتله. ليكو اجا، شو وينه بيت هذا اللي بدك ياني اقتلوه؟ بيته ليكو ليكو جنبي، هداك فوقي. هداك هو بيته؟ ايه والله هون. يعني هو جارك؟ ايه جاري جاري. طب جارك ليش بدك تقتله؟ ليش؟ يا عمي انت شو دخلك؟ انا بدي اعطيك stack بلوكات diamond، stack كامل بلوكات diamond، روح اقتله وخلاص. طيب ماشي ماشي، والله بدي اقتل جاره ما بعرف ليش، بس على كل حال انا هون قاتل مأجور، اللي بيعطيني بيعطيني. خليني اجي يا جماعة، عم يقول هون بيته لهذا، هون بيته. طبعا انا ما بدخل من البوابة يا جماعة، انا بدخل من هون. خلينا نكسر كم خشبة يا جماعة ونشوف نشوف شو في يا جماعة. ما في حدا بهذا البيت؟ كيف هيك ما في حدا؟ وين موجودين يا هل ترى؟ في صندوق، شو في هذا الصندوق؟ خلينا نشوف يا جماعة شو في هذا الصندوق. يلا تكسر. اوه في ادوات عادية. What؟ شوفوا يا جماعة كان عامل لي فخ. كان عامل لي فخ هذا الغبي، ما بيعرف انه انا ما بينعمل فيني فخ. على كل حال خليني انطره هون بس يجي راح اقتله، اكيد مرجوعه لهذا البيت. بس خليني اول شيء رمم البيت مشان ما يحس شيء. خلينا نرمم البيت يا جماعة، خلينا نجي نحط هون هيك يعني. يلا خلص مشي الحال، راح انطره بس يجي. بوم. انا رجعت يا جماعة. طبعا سمعت حكي كثير انه هذا المجرم ناطرني هون يا جماعة، ناطرني هون. طبعا يا جماعة جبت هذا ال emerald، هذا شو اسمه ال TNT لحتى فجره، لاني عرفت كل شيء، عرفت كل شيء. رح يا رب ما يكون منتبه، يا رب ما ينتبه، يا رب ما ينتبه. 1 2 3 فجروا. صحيح رح اخسر بيتي بس معلش. يلا تفجر، موت، اي موت يا كلب، موت موت يا حقير، موت يا كلب. طبعا يا جماعة وعرفت كمان شيء ثاني، عرفت انه هذا جاري هو اللي بعته، جاري اللي كنت معتبره أأمن شيء إلي، لازم اجي واقتله. ليش بعته القاتل مأجور لك؟ والله ما انا، ما انا، ما انت، انا سمعت حديثك كله مع هون، وهلا رح تموت، موت موت موت. الحمد لله يا جماعة خلصنا منهم. هذا أخطر قاتل مأجور. هذا الشرطة كانت حاطة 100 stack diamond يلي بيلاقيه أو بيقتلوه يا جماعة، وأنا هلا خلصتم منه. صحيح خسرت بيتي، ولكن رح آخذ 100 stack diamond من الشرطة، لأنه هذا كان مجننهم يا جماعة. على كل حال الحمد لله رب العالمين. وبس يا شباب، هم نكون وصلنا لنهاية هذا المقطع. إذا عجبكم لا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الإشعارات، وإذا ما عجبكم فبإذن الله المقاطع الجاي راح تعجبكم، فلهيك اشتركوا بالقناة ولا تفوتوا المقاطع الجاي.